بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف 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 قريش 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 لإيلاف قريش لإيلاف قريش لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم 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 رحلة الشتاء رحلة الشتاء رحلة الشتاء رحلة الشتاء والصيف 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 إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا فليعبدوا رب هذا البيت رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم الذي أطعمهم الذي أطعمهم الذي أطعمهم من جوع من جوع الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع من جوع وآمنهم من خوف من خوف وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف من خوف بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.